إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا أوروبا وأمريكا تقدم لكم تسجيلا لكتاب شرح السنة للإمام أبي محمد الحسن بن علي بن خلف البربهاري رحمه الله تعالى. قد قام بشرح هذا الكتاب باللغة الفلانية أخونا الفاضل أبو عبيد عبد الله جبريل اللبوي حفظه الله تعالى. الدرس 13. والصلاة على من مات من أهل القبلة سنة. المرجوم والزاني والزانية والذي يقتل نفسه وغيره من أهل القبلة والسكران وغيره الصلاة عليه سنة. ولا يخرج أحد من أهل القبلة من الإسلام حتى يرد آية من كتاب الله عز وجل أو يرد شيئا من آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم أو يذبح لغير الله أو يصلي لغير الله. وإذا فعل شيئا من ذلك فقد وجب عليك أن تخرجه من الإسلام. وإذا لم يفعل شيئا من ذلك فهو مؤمن مسلم بالاسم لا بالحقيقة. وكل ما سمعت من الآثار مما لم يبلغ حتى ما حتى من ذلك هو مؤمن مسلم بالاسم لا بالحقيقة. لأنه كويتي كون مجوسي من يوم بيجي وإني حاجوني موجود في في جنة والجند أهل السنة والجماعة بانغال تيتو بجد يدك الله سبحانه وتعالى توهيو تعرفه. والصلاة على الله من أهل القبلة سنة. أما جاء السنة الموروثة عن النبي صلى الله عليه وسلم الواجب اتباعه. جاء السنة تويلي لين هنا إجا النبي صلى الله عليه وسلم على إنه وقتي لجوكبل الصلاة على ما من أهل القبلة جولبل جد أن لا صلاة الجنائز يدور بتوته ما يهرى وينتسبون إلى الإسلام. كلهم أهل القبلة. أهل القبلة المنتسبون للإسلام الذين يتجهون إلى الكعبة. إذا كانت مسؤولة بين كسول الكعبة في جولب وكبرون أهل القبلة بدم في بكدين دور هري بيدو من السنة الصلاة عليهم كالمرجوم صفة وداء رجم وقت ثبت عليه أنه زنى فحكم عليه بالرجم ناوي مدومك رجم هريتو رجم مهاجتي هريتو من السنة إن صلى عليه هريتو جورنا كندو كجاني في دار السنة الجماعة ناين بيجوني هذا ارتكب كبيرة من كبائر الذنوب ووقتني كبكات موري بكاتوجي وورا من درهين هريكو كافر على نصلي عليه لا على وضع هاجون ثابت نمو إسلامهم وكل هاجون سيدمون الله صلى الله عليه وسلم صلى على الغامدية وكجولية هو لون جبوان أرزنا وإننا لهم بلاندا صلى الله عليه وسلم كنت أتصلي عليها وقد زنت إننا لهم جولة هو لون جبوان إذنا أعلم ما في وندنا كلف أولو كابت توبة لو وزعت على أهل المدينة لكفتهم. كلف أولو تقولوا تقولوا متى تسوتين لا محق للمدينة تقولوا ما كوي ينايد. إذا نقول لهذا وشرعنا نجاء سنة كتوتهنا جولة هو لبه وقت جدي تعتبرون تقولوا نعم. المرجو والزاني والزانية إذا زينوا مثلا يوماي على يصلى عليه. نعم لأنه منازل تجول متواتي عندك عندي أذني كنا نوعين ووارد جوني نيبل لحد هور ماكو إمثال أو زمان مولود عنده هرجل تيجوي نزونات جون سيقول ناين نوعين أرجون مولود هاي يجوز أتجي كأولو جوني هور مولود لا سمعت والله الزانية إذا كانت امرأة تيجو دبو تو كده عندي وند مولود كزانية كانت زانية فاجرة كنا ما دامت أن تسيب الإسلام على تصلى عليها على جولة هو المكر نعم تجي كنتم هاي كلام كبر جانتو وندما كوي جولو وانفريدو كوي كجي رجاه كرم كود ولا وقاضي وكمان يمود على له نود نوع يمتنع عن الصلاة أحيانا لو حتى جولو ولا وقت وسايتكو في وندو في يجين غربندو kono ko newna hetti baala juude makko atay ko imam de masalan jogi do jaamu wonnangu o waawinde joni haray
juule o fure mi ala juude o subhanallah so waɗa no may woɓɓe go ɓe landi ke ene karno ñawli ɓenni ene mu jogi ko yoɓira ɓenni ɓe juula si ɓenni o ɓe inna juule fure mo sifatgo fi yaggingol yimɓe ɓen waɗugol sifa innon piiji kono haray ko newnan hettiɓe ɓe juul naafiide ko ɓe haɗitori juulugol on non ko wonde on keesero halay balɗo o ko fi jaggingol ɗum ɗo ko damal ta'diru woni ko jeeya nam والذي يقتل نفسه كذلك هو ظهورهم انه كبيرا من الكبائر كي بسنة بين يلتنام تكن دينا اما خوارج بيدوها يلتنام تكن دينا وغيره يكوينا بيدو من اهل القبلة بين دمتي بين الاسلام ما دام انتناهي بخيفر انتبه هري ندجي كجولة يهور مأبه رحمة الله البيت ناوجد انفو ناجور بونغوتون نعم ترونو قول اكسروا قول اكبر اجوبة من يكونن دي مورو إلى نياودي فون جوكيتنا والسكران وغيره كذلك السكران سورة يارو بير سورة ولا كونا بير تبيت سورة ميري ولا كالسوماي هذا يجوز كجولة ولا مكة ولا نياودي دن سورة دورو كيس إما زيجي ولا تون كونان دي مولو نقول نتجي إكوينا بير الصلاة عليهم سنة جور بله هورا بير سنة واجب اتباعها نوحي جوكوغول ولا سنة بسنة النبي صلى الله عليه وسلم قد جاء في دار السنة الجماعة خلافا للخوارج والمعتزلة قبل أن لسيقوط ويد وإيسي فيد وجد زنا هو كافر كذلك إذا شرب الخمر هو كافر نعم دونك نخالف ذلك الخوارج ولا يخرج أهل من القبلة من الإسلام حتى يرد آية من كتاب الله جنو جنت من ضابط وانا قاعدة هم بواتا تقاد أنك هم بولي on bo tigi wata yamde diina edan bi tippen ka islam wonni goddo wata yaltude walla yaltinede ka islam ha hatta rudda atam min kitabillah ha o rutta aya goto deftere Allah subhanahu wa ta'ala donno deftere Allah subhanahu wa ta'ala ko atayul wurud tallatkum ko joli tonko ala o sikke mudum ala o ko tawata سلا يمود فوق وسلي جن من رد آية من كتاب الله على فقد كذبها رفني أن آية جن سوفني أن آية فقد كذب الله سبحانه وتعالى من كذب الله هو كافر فأسند الله سبحانه وتعالى هروني كافر لم هري ورتي آية من فوق وفني ما هري ويكون كافرا أما إذا أولها كي أول ودي تأويل وفي ذي آية وفيناك في ذلكم سأجر قد تؤدي بصاحبها الكفر فيغفر لي في ومتوته على ومراته من الرهي جزء مولو إن دون هراي يرد إلى التكريم هراي نرد يفن ومبط فقوت ناور فن ومبط كانكو نيكم كانكو بقوتو أما تاي تأويل مكور نجوغي مساو ما نجوغي أكو والتي ميمود يون تأويل مكور مع ذلك هو مخالف لما فسر السلف الصالح ولو هراي كيبدع هذا كبيد عالم كورادي على الفكار يهدمكم الناس مفاتك نعم أو يرد شيء من أحدار رسول الله ما دون رد سيدة ولا كوينابوي حديث قوة ولا إيدي ما كفوري دون حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث إما قطعية بتواترها أو صحيحة بشهرتها حديث هذه قوة قد متواترة ido lolli dan eggande majjom no tuuri no selli ken buy eggi oɗo hadith mo lolli mo anda mo selli ken goɗɗo ara yedda on ɗon hadith fenna mo fes oɗo kadalika yaudu kafira o wona kewel sabu ɗum tawi mo andi hadith no lolli lollugol makko no holli oɗo wata sifa on ɗo watake majjede on ɗon hadith haray so ari o fenni on ɗon hadith haray oɗo o woni kefeero haray ko neɗɗo so wata woni ko fenni amma on tawi hadith mo jellitaaki mo o annda fi muɗum haray ɗo so ruttimo haray ɗo haray naw kefeero haray oɗo yo bayyanu lahu ko yo banginane wondema oɗo hadith ko hadith selluɗo yoɗo ilahi sallallahu alih wa sallam ɓawo ɗum no so fennimo haray yaudu kafira haray wonta kefeero aw yasbaha li gayrillah ma kadi hirtana ko hina Allah subhanahu wa ta'ala jangin dikirte an dikirte ko dewal yan kadhalika hirtana ko hina Allah foti ko waliyaji maɗum kollanɗo ma ko jinnaji ma no qabru woni wo li gayrillah ɗum noon kadi haray yakhruju min da'irati l-islam hara o yaltay ka
الإسلام أو يصلي لغير الله ما وجولا نقول الله صلاة عبادة وجولا كذلك لغير الله يعود كافرا وأنه قد نستغرب نبتا سكين إن النبتا كهن نبتا وعيوتا جولا نقول الله سبحانه وتعالى لن نود هنا هيوتو جولا نقول الله سبحانه وتعالى تأتي يما هؤلاء السهرة إن بدو بلاد وصلنا للجن جولنا جننا لنكون عندي أمور يقول إنا بدو عباد القبور وقتشونا يقبروا جري سرعة يقبروا إذا هو موجود وواقع ومعروف معنا إذا كلام جولا نقول الله سبحانه وتعالى ولو ركعة أو سجدة عليه صار في ذلك كافرا لأن الصلاة عبادة لا يجوز صرفها لغير الله نعم وإذا فعل شيء من ذلك تنتهي وإيه سيدا يديلو إن عندي لكم مجرد مثال كعد والجنب من بعد ضرب المثال كلا كتاوة هنا توتني إندو فين نقول آية ترى الله سبحانه وتعالى ما حديث هذا النبي صلى الله عليه وسلم ما كهنا ديلو نواقض الإسلام عن دين على يخرج صاحبه عن دائرة الإسلام لكم مجرد ضرب مثال على يفقس على هذه على التيس ديلو يقولون نواقض الإسلام نعم فإنهم إذا فعل شيء من ذلك هل سواتي سيادة يقولون ولا قلتم يديدو هل أن وجب عليك أن تخرج من الإسلام هل وقتك مكيالتنا وردينا نحن هل أننا يتفلون نياو قل ما يأودو ديرو نياو إنه كتيات نقول إنت عندنا ماكا دون نوني عندي يجب عليك أن تكفر الكافر ما وقت ما هيفر إنه هيفر هيفر ناري كيفر ما سكتك هيفر هيفر ما أنت كافر إذن رأينا جاء يقول لا إنت دين ماك أن تكفر من فعل مثل هذه الأشياء سنعطي كلمة بين إتسين جنين قمتنا بين كمان عاش في بادية بعيدة لم تبلغ دعوة يتاكمه ما هذا مسألة وإنتني يومكم مسألة خفية متوت يجهل تلك المسألة مثله توسيب مكم مجرد مسألة خفية لا تتعلق بالشرك والكفر كنا ندمور وهي دو كذي ودو كأدبت في مكو هاو بنجينا ندون كذي لا تنفرتي ناسينا بكرة مكو بيجتين تني بتاعك بدو إنهم لانتني هلا يكبرنا أما وينا بدو هلا وجب عليك أن تخرج من الإسلام يأتنا ودين فيها دم دين ما كان من باب تكفير الكافر نعم وإذا لم يفعل شيء من ذلك فإنه وداري هود هاي هود إيدو يكون عندي مجدي هلا فهو مؤمن مسلم هذا يقول مؤمن مسلم أنا عندي حق الإسلام إيمان بالاسم نقول كاسم معناه كظاهر بالاسم وهذا معناه بالظاهر دون يعني كنحكم بالظواهر فهو داري هو ديدو هذا في الظاهر هو مؤمن مسلم لا بالحقيقة أما حقيقة الإسلام إيمان ما عنده دون نوكو بيرفين تندوني وكبر ندوني هذا يعني نقول فينا نيانكو يمر إيمان وإسلام ونكون نوار نياو ده هذا koye wondiri e makko yer embere ɗum ɗon amma koni kagarde makko ko nayen ɗaɓɓitum ɗon ko ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko anndi kanko ko yoɓatano hoore muɗum tawi kono hawrodiri ko woni nder kono hawrodiri kono yaasi ko alhamdulillah tawi hawrodira haray Allah subhanahu wa ta'ala yoɓoyamo toon kono enen haray ko fawi hen ko ñaawugol ko feeñi kon e makko anda toon falti lan ko ɗum woni ko mu'min muslim bilismi mana fi zahir la bil haqiqa mana amma haqiqa on gormo muslim wala mu'min إنه لا نعرف عليه أمده لا تنغطي على ذلك عند وضوء وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.